السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله وبحول الله غنتعرفوا على كيفية لامبورطاسيون وليكسبورطاسيون ديال واحد لا باز دو دوني على البرنامج SQL Server 2012. سيتادير انا عندي واحد لا باز دو دوني في SQL Server 2012، بغيت نكسبورتيها فيغ دوطخ اورديناتور. مثلا كنت خدام في واحد لا باز دو دوني في شي بيسي وبغيت نامبورتيها لواحد البيسي واحد اخر. الوغ هنايا غادي نشوفوا في هاد لا فيديو ان شاء الله كيفاش دير باش تامبورتي الباز دو دوني ديالك، وموراها كيفاش دير عاوتاني تاكسبورتيها، سيتادير نهزها من واحد البيسي ونديها لبيسي واحد اخر. الوغ فاش كنبغي نهز لا باز دو دوني من واحد السيرفور باش نديها لبلاصه اخرى كنعمل لها اكسبورتي، وفاش كنبغي باش نقلها للبيسي الثاني اللي غادي يستقبل الباز دو دوني باش يخدم عليها عاوتاني كنعمل لها امبورتي. داكوغ. الوغ اول حاجه خصني نتاكد منها هي كنمشي لعند ديماري اكزيكوتي وكنطابي لا كوموند سيرفيس بوان ام اس سي. هاد القضيه اللي غادي ندير هنا هي انني غادي نتاكد بان لي سيرفيس ديال لي سكيول سيرفر 2012، انا كنشتغل هنا ب 2012، عندي بخمسه بيهم ديماري. كاين SQL فول تكست فلتر، وكاين SQL سيرفر، وكاين SQL سيرفر براوزر، وكاين SQL سيرفر روبورتينغ سيرفيسز، وكاين SQL سيرفر VSS رايتر. هادو تيخصهم يكونوا بخمسه ديماري باش العمليه تنجح في لي دو بيسي. داكوغ. انا عندي هنايا بخمسه بيهم كما كتلاحظوا ديماري ديجا، ديماريتهم خمسه ديال لي سيرفيس. داكوغ. هاد لا فينتر هادي فيها لي سيرفيس ديال الويندوز كيمكننا اكسيديو لها يعني تو سامبلومون من هاد لا كوموند هادي ديماري اكزيكوتي سيرفيس بوان ام اس سي باش كتاكسيدي لا فينتر ديال لا جيستيون دي سيرفيس ويندوز. موراها كنفتح البرنامج SQL سيرفر مانجمنت ستوديو. من الافضل نفتح هاد اللوجيسيال اون طون كادمينستراتور باش ما يوقعوليش مشاكل من بعد. كانت اوثنتيفيا، لوثنتيفيكاسيون هنا ماشي مهم، بغيت نتاوثنتيفيا اوثنتيفيكاسيون ويندوز مزيان، بغيت نتاوثنتيفيا بلي سكيول سيرفر مزيان. داكوغ. انا كنت اوثنتيفيا بلي سكيول سيرفر يعني افيك بسودو اي مو دو باس. الوغ بوغ اكسبورتي اون باز دو دوني كنمشي لعند الباز دو دوني. هنا كيعطيني لي باز دو دوني اللي عندي. مثلا عندي هنايا لا باز دو دوني باز هادي غنخدم عليها، غادي نعمل لها دابا اكسبورتي باش نديها لدوطخ اورديناتور باش نخدم عليها. داكوغ. الوغ الا بغيت هاد لا باز دو دوني نكسبورتيها كندير كليك دروات فيها وكندير طاش وكندير ديتاشي. داكوغ. مورا كنبريك على اوكي. كما كتلاحظوا هنا لا باز دو دوني مشات، سيتادير راها تاكسبورطات. فين غادي نلقاها باش نهزها ونديها للسيرفور او للبيسي الثاني اللي غادي يستقبلها؟ كنمشي لعند اورديناتور، كندخل للديسك لوكال سي، كندخل لعند بروغرام، كنمشي لعند مايكروسوفت SQL سيرفر، كندخل لهذا الدوسيي هذا مايكروسوفت SQL 11. SQL اكسبريس. هنا 11 سي لا فيرسيون داكوغ ديال السيرفيس SQL سيرفر، وعندي SQL اكسبريس هذه اللي سي لانستونس. الوغ فاش كنانستالي انا SQL سيرفر اي فيرسيون اي ايديسيون كيخصني نكري انستونس. الوغ هنا عندي السميه ديال الانستونس انا SQL اكسبريس. على حسب نتا شنو عندك غادي تلقى هنايا لو نون ديال لانستونس. مورا كندخل عند MS SQL، مورا كندخل عند داتا. كما كتلاحظوا هنا لقيت جوج ديال لي فيشيي base.mdf. هذه هي لا باز دو دوني ديالي بلي طابل بلي غولاسيون بكلشي. وعندي باز log.ldf، هذا الفيشيي log ستادير الفيشيي اللي كيسجل لا جيستيون دي زيرور ديبوغاج اي لا جيستيون دي زيرور ديال ديك لا باز فاش كنكون خدام عليها. داكوغ. الوغ هادو هما جوج لي فيشي اللي عندي انا مهمين بزاف، كنهزهم كنديهم لوطخ اورديناتور. هادي كتسمى ليكسبورطاسيون. داكوغ. دابا غندير لامبورطاسيون. داكوغ. لامبورطاسيون غادي نخدمها حتى هي هنايا باش تبان لي هنا لا باز دو دوني. كنمشي لعند هاد باز دو دوني هادي. دابا هاد المرحله هادي غتكون في لوطخ بيسي. وواحد القضيه عاوتاني بغيت نقول لكم هي ان فاش كنبغي ندير اكسبورتي امبورتي اون باز دو دوني تيخص
لا فيرسيون ديال اللوجيسيال ديال الاس كيو ال سيرفر تكون لا ميم فيرسيون او لا فيرسيون اللي غادي امبورتي ليها تكون سوبيريور. مثلا انا خدام هنا ب 2012، تيخص لوطخ بي سي اللي غادي امبورتي لا باز دو دوني يكون فيه اما 2012 او لا شي فيرسيون سوبيريور باكثر، سيتادير 2012 و 2014 و 2016 هما اللي غيكونوا هنايا فاليد باش ما يوقعش مشاكل ماشي فيرسيون قبل. داكوغ. الوغ بالنسبه لامبورطاسيون، كليك دغوات جواندر، يعني غادي نامبورتي واحد لا باز دو دوني. داكوغ. موراها كنبرك هنا على اجوتي، موراها كنختار البلاصه فين عندي ديك لا باز دو دوني. داكوغ. غنسيليكسيونيها فيشي ام دي اف، كنبرك على اوكي. كتاجوتا لي هنا هي والجورنال ديالها هي واللوغ ديالها، لان عندهم نفس لاركتيكتور ديال الخدمه اولا نفس الالغوريثم ديال الخدمه الا بغينا نقولوا كتعرفها. الوغ انا كنسيليكسيوني غير لا باز دو دوني الفيشي ام دي اف وكي امبورتي معايا حتى ال دي اف اللوغ ديالو. داكوغ. سي بون. هاد اللوغ نقد كاع نسوبريميه ماشي مشكل، هذا سي ان جورنال اللي كيسجل دي زيفينمون اللي كيوقعوا كما قلت لكم. داكوغ. على فاش كتكون خدام على لا باز دو دوني، موراها كتبرك على اوكي صافي وكتامبورطا بلي طابل بالمسائل بكلشي. داكوغ. دابا تيمكن لي نخدم على هاد الباز دو دوني هادي عادي وكانني خدام في داك السيرفور الاول. الى هنا كنكونوا سالينا الشرح. شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء.